أصابع الراجل كانت بتصغر أي حاجة أول ما تلمسها. هو كان عايز يفرش أسنانه بس، لكن معجون الأسنان صغر فوراً. مسك فرشة الأسنان وحطها في بقي. الفرشة صغرت لحجم ضفر. قفل الباب كده براه، والباب كان بيصغر قدامه بسرعة. الراجل افتكر إن الموضوع غريب فعلاً. كان عايز يشرب إزازة كولا، لكن اللي حصل كان نفس النتيجة. لف علشان ياخد كولا من التلاجة. بعد شوية حركات عملها، كل العلب بقت نسخ صغيرة. فقال ماشي، هشويلي قطعة لحمة بقى. أول ما صباعه لمس الميكروويف صغر لحجم طوب الدومينو. قال خلاص هلعب شوية جيمز. حتى الكرسي الجيمنج الجديد بتاعه بدأ يصغر. الراجل واقع على وشه بخبطة. كل ده خلى أعصابه هتبوظ. وفي اللحظة دي تليفونه رن، وبعد تردد قرر يرد. لكن موبايله الجديد الغالي اختفى في ساعتها. ومع الوقت كل حاجة في البيت صغرت. الراجل ما كانش قدامه غير إنه يشرب صودا ويتفرج على التلفزيون. على الأقل الكلب الصغير كان لسه موجود، بس بالغلط لمس الكلب هو كمان. المرة دي انهار تماماً من غير ما يتوقع. ولما فتح عينيه تاني لقى كل حاجة في البيت رجعت لحجمها الطبيعي. جري على المطبخ يبص على الميكروويف، وبعدين بص على كرسي الجيمنج اللي رجع لحجمه الأصلي. من الفرحة جري على الباب، لكنه وقف مكانه مصدوم. شكله فرح بدري.